بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. ما شاء الله، بارك الله في صوتك يا شيخ. صوتك لمثل صوت شيخ متولي. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. ما شاء الله، بارك الله في صوتك. بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. بارك الله. سبحان رب السماوات والأرض سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون وهو الذي في السماء إله وفي الأرض بارك الله في علمك. وهو الحكيم العليم وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم في صوتك. حد يا وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه يرجعون ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن فأني يؤفكون ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن فأني يؤفكون وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل
عنهم وقل سلام فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون بارك الله في صوتك وفي علمك وفي شبابك يا شيخ. ما شاء الله. إنا كنا ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون وقيله فاصفح عنهم وقل سلام فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة. وعلمك ما شاء الله. إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى.
والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. بارك الله في صوتك. والآخرة خير وأبقى. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. وفي صوتك. بارك الله في عمرك. قد أفلح من تزكى
قد أفلح من تزكي وذكر اسم ربه فصلي بل تؤثرون الحياة الدنيا قد أفلح من تزكي قد أفلح من تزكي وذكر اسم ربه فصلي بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. ما شاء الله، بارك الله في صوتك، ما شاء الله. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى ما شاء الله. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى اقرأ باسم ربك الذي خلق ما شاء الله. خلق الإنسان خلق الإنسان من علق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق لا إله إلا الله والله أكبر والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله والله أكبر ولله
شاء الله. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله